صباح الخير أيها الأصدقاء، نلتقي من جديد في معلومة جديدة تهمنا. نحن نريد أن نعرف التواريخ الموجودة في الجدول هي تابعة لأي ربع. محاسبيا السنة مقسمة إلى أربع. الشهر الأول والثاني والثالث يعتبر الربع الأول مثل ما نلاحظ هنا 1 فإذا إننا في الشهر الثاني وإننا في الشهر الثالث. أما الربع الثاني خاص بالشهر الرابع والخامس والسادس. الربع الثالث خاص بالسبعة وثمانية والتسعة، والربع الرابع خاص ب10 و11 و12. فإذا كل ربع له 3 أشهر من السنة. محاسبيا لدينا هذه الدالة INT مع دالة month الشهر. فإذا نحن الآن نقول A6 أعطيني ما تحتويه من أشهر، فإذا استنتج أنها 10. نضيف لها 2 ونقسمها على 3. هذه العلاقة الرياضية تعطينا رقم 4. أما في A5 تعطينا الناتج 3. دالة بسيطة جدا تساعد المحاسبين لكي يعرفوا أن هذا التاريخ في أي ربع موجود. نحن سوف ننتقل إلى الملف التنفيذي لكي نرى الدالة ونعالجها. إذا طلبنا F9 نلاحظ أنها 10، وإذا طلبنا 10 زائد 2 نلاحظ أصبحت 12. 12 نقسمها إلى 3 لكي يتضح لنا ما هو الرقم الذي سوف يستنتج، وفي الأخير نحصل على رقم 4. شكرا لمتابعتكم. نلتقي كل يوم صباح في الساعة 8:30 على توقيت سوريا. أحببت أن أوضح الدروس التعليمية التي تنشر منذ شهر تقريبا وأكثر لها ميزة الترجمة التلقائية ل 18 لغة. نحن الآن سوف ندخل تجريبيا إلى فيديو من الفيديوهات التي عرضت اليوم. هذا الفيديو نلاحظ أنه مباشرة يعطينا الترجمة إلى اللغة الإنجليزية. أما إذا أحببنا أن نغير من إعدادات الفيديو في اليوتيوب نلاحظ يوجد ترجمة وشرح ل 18 لغة. نختار اللغة المناسبة. لنفترض أننا نريد اللغة الصينية. هذه اللغة الصينية عندما نختارها مباشرة تعرض اللغة الصينية. طبعا هذه جهود خاصة عن طريق ميزات موجودة في إعدادات اليوتيوب. أما إذا أحببنا نأخذ لغة غير موجودة من اللغات التي تم ترجمتها عن طريقي نختار الترجمة التلقائية، وبهذه الحالة تعطينا تقريبا 140 لغة من هذه اللغات التي موجودة في الجوجل وتم اعتمادها عن طريق اليوتيوب. لنفترض هذه اللغة نلاحظ هي من اللغات. فإذا أي مستخدم يتابعنا يستطيع أن يتابع ويترجم ويرى النص الذي نحن سجلناه. 18 لغة هي من اللغات الدارجة. أما اللغات الثانية إذا يوجد لغة غير اللغات التي تم اختيارها يستطيع المستخدم اختيارها من هنا. شكرا لمتابعتكم. نلتقي كل يوم إن شاء الله في معلومة جديدة.